الزول مرحبا يسوان مرحبا يكسو قديدي تبان مرحبا يكس les abonnés نو او نديني يا سيمانون او نديني ان شاء الله سوى الفايدة حتى وين صوري الساقي كل بويا وين جديد جديد درنا la chaîne ناس كو هذا هضره س deux langues هذا هضره س تمازيغ هذا هضره س تمسيايثيو هذا هضره س تمازيغ en même temps هذا هضره ستعرف خاطر ايغار يطفى la décision هكذا هضره ستعرف اطاس اطاس les messages تفا اطاس يتبان الجزائر الجزائر au même temps même دي ثمورة برانيين دي الماروك دي دي la Tunisie داني دي مصر اطاس اطاس les abonnés سيرسينا اي تقارن اي غار اخ حرمض ونفهم على les recettes ينم ايمي les recettes ينم تاجفتنا اطاس الساقيا اطفال la décision ان شاء الله يا ربي هذه زمراغ تهضر تعرف parce que تفا غطاس les difficultés des fois تفا les mots دينيا mais ان شاء الله هاد السيا هاد السيا غنصوصيا ال message غنصوصيا les recettes نا غنصوصيا les traditions نا فارا تمورت هاد les traditions kabyles ادنا ديتيا كثيمورا ان شاء الله. كما كنت نقول بالعرب بالقبيليه كنت نقول بلي ان شاء الله يا ربي نسيي نوصل ال message bien بالعربية خاطرش راني شوية في العربية mais بصح نسيي نوصل ال message ونوصل les traditions kabyles تاع القبايل بعيد ان شاء الله. كامل الولايات الجزائر يشوفونا ويشوفوا تقاليدنا وعاداتنا même خارج الوطن خاطرش كاين بزاف اللي يتبعوا فيا ويسقسوا على les recettes بالعربية. ان شاء الله اليوم لبيت الرغبة تاعكم ان شاء الله نكون قد المسؤولية. هنا نحكموا طوماطيش نغسلوها bien نقطعوها على زوج ومن بعد نسيو كيفاش نقطعوها في الوسط باش اللب تاعها ما يكونش قاصح ومن بعد نحطوها في السنيوه هكذا مغربله باش كي تقطر ما يقعدش الماء تحت تحت الطوماطيش وباش تجف بسرعة. هذا وذا غس وديني غذاكي غنطف طوماطيش ني او فنتي تغتفت تاكي قناة la tomate industrielle اتنبي en deux ومن بعد تنشلحوك داخل ايوا كني اتيسهي اثاغار فخاطر ما تنشلحك كني داخل اتسهي اتكاود قدرنك ومنني. وهنايا الا حكمتو un plat ما عندكمش واحد مغربل هكذاك نحكمو papier mouchoir ونحطو فوقو باش كي يقطر الماء من الطوماطيش هذاك ال papier mouchoir يجف بسرعة في الشمس. خاطر لو كان تحكمو par exemple طرشونه ولا طرشونه تحكم الوقت باش تجف باش تنشف وهذاك الماء يقعد في الطوماطيش ومن بعد تفسد الطوماطيش. هكذا كي تنشفوها فوق ال papier mouchoir donc تجف بسرعة والنتيجة تكون كيفاش نقول بالعربية تكون جيدة. voilà ذاك ونديني غاتن ما يسمى راه كاكي ال plat كيفيان تفما papier mouchoir تزور مي ال plat ومن بعد تسرسموك طوماطيشني فلاس خاطرني تا papier mouchoir يسهي ثاكا en plus ما دفلو يوك طوماطيشني غي ومان اتيسهي اثاغارت. ومن بعد من بعد نزينا اسنالوك لما يحسو فلا ايوا كني ادفو خاطر الميحي غير سنتالا ايوا كني ادفانوك وماني لاندي طوماطيش وتقار. هنايا نعاود بالعربية واش كنت نقول بالقبيليه. هنا نحطوا له الملح باش كي الملح يعاونها باش يخرج الماء اللي فيها وهذاك الماء كي يخرج طوماطيش تنشف بسرعة وتجف وتعطينا نتيجة هايلة. لقيت راه مكفيه وكنكزو طوماطيش ني قيميوت الحاجة اتاوي سيطيج ايوا كني اتقع. واش كنت نقول بالقبيليه كنت نقول بلي كي نكملو تقطيع طوماطيش تفناها في les plats ندوها للشمس باش تجف ولا تنشف باش تمد لنا نتيجة هايلة. اتنتو طوماطيش ني ميثقور شو à chaque fois تروحو دغورس الدبارخت ثقور bien يا نو ثروغيالا فغنتك ومانني فغيد résultat ما شاء الله. هنايا كنت نقول هاي ليك طوماطيش كي نشفت ولات شابه، ولات la recette نجحت لي 100%، خاطرش كنت نقلبها chaque fois نجي ليها ونقلبها، وعطتني نتيجة هايلة ونتيجة قدام عينيكم. هاد الايامات كاين الشميسه بزاف، donc فهاد الايامات اللي لازم بنادم ي profiter ويشري طوماطيش مادامها رخيصة ويجمعها عوله للشتا، خاطرش في الشتا نحبوا الطوماطيش. كيما هاد الطوماطيش نستخدموها في les plats traditionnels، كيما البركوكس، كيما اللوبيا البيضاء، كيما العدس، يجيب بها les plats بها بزاف بنان. ثاقي ثلاث طوماطيش نخمار تمزواروث اذ كمياغ كان فلس ثاقي خمار ساقيا ايوا كانت شرط بلار ثاقيا وتغيقا وتجمع غير شتوا وتستخدمها ديال les plats هاد سوجاده إيمارنيا. كنت نقول بالقبيليه هذا الطوماطيش اللي في البلاره كنت déjà خدمتها، درك نكمل فيها عليها الطوماطيش اللي درتها اليوم معكم، ونجمعها عوله للشتا وندير بها des plats traditionnels اللي تشوفوني نديرهم في la chaîne تاعي. داكي ميش تشورت في الارض هاد دماغ الرند تيشيرت كذ الزريعه الكزبر وستنالغو كارداخي هو كني غاسيف كان بونغو وسيف كريحه يهاني طوماطيش بنينه. هنايا نحكم الثوم او الرند اوراق الرند والكزبر ونزيدهم للطوماطيش باش يمدوا لها البنه والريحه الشابة للطوماطيش. ومن بعد نكمل نعمر القرعة بزيت الزيتون. كما تعرفونا نحنا القبايل عندنا الزيتون، donc نستخدموا زيت الزيتون بزاف. الا ما عندكمش زيت الزيتون ديروا الزيت العادي، زيت النباتي normal. حنايا les plats تاعنا كامل بزيت الزيتون، donc موالفين نخدموا غير بزيت الزيتون. نكملوا نعمر القرعة حتى للفم بزيت الزيتون. نعد بليك من نستفو كل افريوني نارون داك تيشيرتني اكد الكسوارني انكمي اتنشار زيت الزموره ونذاقموش وتنغيا قميح وتنجمع نقومي كان كوايدك وياش ثفات ايوا كني وتقسي حال الزيت وتختار الطوماطيش. كنت نقول كي نكملو نعمروها بزيت الزيتون نغلقوا عليها ونجمعها في مكان ما يكونش فيه الضوء بزاف باش ما تفسدش الزيت هذيك وتقساح طوماطيش. اتنتو la recette باسا كاع كي تفاغ اشكيت اخطرني نتا الحمو يحمى يحي donc ثاري c'est très bien داكي فغي غداني ونديني profitez l'occasion ايميا يطيج يلا طوماطيش رخيص surtout la qualité كي تصبد صافي profitez l'occasion وجمعتي شتوا خاطر دي شتوا اتقلب ما في طوماطيش الصحة تتفم تتفماس البنات تاكي بزغاي وتتفماس la couleur تاكي بزغاي. donc profitez l'occasion جمعتي شتوا خاطر ما تدمم déjà دي شتوا تدمم اين تخمم سفوس نون ماشي كيف كيف ما في داغم تسيرين. كنت نقول بالقبيليه مادام الشمس كاينه مادام الطوماطيش رخيصة profitez l'occasion وشرو الطوماطيش وخدموها وجمعوها للشتا خاطرش هاد la recette تجي بنينه في les plats traditionnels. ان شاء الله نخدمهم معاكم وتشوفوا les résultats بعينيكم. ان شاء الله كنت خفيفة عليكم، ان شاء الله وصلت ال message، ان شاء الله العربية تاعي كانت واضحة، خاطرش ما نعرفش نهضر بالعربية، بصح ان شاء الله من الفيديو للفيديو نتحسن. ان شاء الله نتوما تاني نلقى في les commentaires تاعكم وتشجعوني وتديروا les j'aime وتبارطاجيو les recettes مع صحابكم و les amis تاعكم. ذاكي هتين les recettes سوجداغ اكو ذوان تيقي la tomate concentrée ني تيقي la tomate séchée، طوماطيش المجففة. donc ان شاء الله les recettes تسيم ان شاء الله اين تخدموك يعجبكم. شو دا شو غير ندير ان شاء الله هذه partager les vidéos ان شاء الله لا غنية هذه ادفع راين وندير les commentaires ان شاء الله هذه تخدم les j'aime ايوا كني اليوتيوب يدي سيدة ساون نكيني avancer ونداوي ديما يا جديد او ندير اش ندير دانيا او ندير دانيا ان شاء الله هذا فغراين وندير les commentaires ويديني est-ce que اش كخما ساقيا يلها نا ديريت. هنايا لحقنا la fin la vidéo، خليتكم في امان الله، مع السلامة. ذاك بضاعة تقرا la vidéo ان شاء الله اللي خفيفة في اللون. ان شاء الله هتجرب موك la vidéo نو وذا فغراين وندير les commentaires جاكم ندير هنا الخير على فيديو دي هدون ما يبغاو حنين.